يعني انت اللي عم تطلعي هذا الصوت؟ والله فكرت عنا في ضفدع بالمطبخ. حاج بقى عتقيه للسمكه، فلشتيها، جبتي لها الجلطة. لك انت اللي جبتي لي الجلطة، كم مرة قلت لك لا تقولي لها سمكة، المخلوقه عندها اسم توتي توتي. ايه ما تاخذينا انسه توتي، ولا ليكون مدام. صباح الخير يا صبايا. شو فايقين بكير؟ صباح النور. صباح النور. وليش هيك عم تردوا علي بلا نفس؟ شو لسه حاطه السمكة بالكاسه؟ جيبي لها شي حوض، حرام حتختنق. حبيبتي لمعلوماتك توتي مبسوطة كثير بالكاسه اكثر من ان نحن مبسوطين بهالبيت. طنشي، شو رايكم بما انه كلاتنا فايقين بكير ونفطر مع بعض؟ ايه والله فكرة. افطروا انتوا، انا كثير تاخرت على التصوير، يا دوبني جهز حالي. صباح الخير ليلى. صباح النور. شو بنور، شو عم بصير؟ ليش قلبي خلقتها؟ ما في شيء، بس ميديا التقمت بوشها بس. بتستاهل. لك انه بتستاهل، حاجة ولدنة بقى انت وميديا لسه بتستاهل، كبروا شوي. بعتلك حمى يا ميديا. شو بدك انت من الصباح؟ نور، هزار عملت لك missed call. ايه نونو، ايه حبيبتي، لا لسه ما لقيتها. شو بيعرفني؟ والله ما بعرف ليش طولت، وعجقة كتير وشوب، تعبت يعني، وعجقة كتير كتير عجقة. ماشي ماشي بخبرك انا على كل حال. ايه يلا bye bye. شو بكي؟ لبنى. لا لبوة. لبوة؟ ايه. قالوا لي لبنى. أنا لبوة. أنت لعند مين جاية؟ لعند المصاريح. ايه وصلتي وصلتي. أنا بكون جارتك الجديدة، اسمي هزار بس بدلعوني بيقولوا لي هزورة. أهلا وسهلا. لا تأخذيني ما عرفتك. والله؟ ايه. ايه يلا امشي امشي، والله تاريكي مانك قليلة يا هاللبوة، مصاريع قلتي لي؟ ايه مصاريح. ايه يلا امشي بدنا نلحق الميكرو. ايه.